موجة FM. موجة جديدة طول عليكم طلة خفيفة، موجة بحر بينا في كل مكان وتونسنا في كل زمان. راديو موجة FM يجمعنا الناس الكل، خليك branché معنا. لا، اللعبة توفى لهنا ووفاو حتى هنا، يعني لازم تفهموا اللي هذاك. شنو ربحت اليوم؟ ايه. ها؟ ايه. ولا باباك اللي ربح؟ انا ربحت. هذا باباك. اليوم بالمناسبة هذه نتاع يوم الطفل، كيفاش تشوفها في جرجيس ولا أنها حاجات جديدة قبل مش موجودة؟ نورلا واحتفال وكذا، واحد معناها مش يتفرهدوا الصغيرات. حاجة باهية معناتها للطفل يبدل الجو كل مرة. c'est normal، حاجة باهية لا بيك. عمي رضوان، اليوم استمتعت وامتعت الناس. يعيشك يعيشك، انا استمتعت، اما متعت الناس ما نعرفش. حسب ما شفنا الناس كلها استمتعت. هاي الحمد لله الحمد لله، تعدى عرض باهي معناه. شنو هو جو في جرجيس تو؟ شوف. باهي الجو في جرجيس، جرجيس ديما باهية، جرجيس بلاد تحفونة. ها؟ لا 27. أول مرة تجي جرجيس ولا جيت برشا مرات؟ لا جيت برشا مرات لجرجيس، كل عام نجي، ما المدة هذه عندي برشا ما جيتش. هاي باهية جرجيس مال. أنا خير تونس ولا جرجيس؟ الاثنين باهين. أنا خير أنا خير. لا تونس. المنظر الجمال نتاعها. الجمال جرجيس خير. آخر كلمة، راديو موجة FM. ان شاء الله نكونوا راديو jeune جديد هذايا في جرجيس. هذا راديو jeune. اي باهي، ان شاء الله ان شاء الله موفقين، وان شاء الله نشوفوكم معناها اذاعة كبيرة في نهار من النهارات، وان شاء الله تكون عندنا لقاءات اخرى ان شاء الله بقدره ربي. يجمعنا الناس الكل، خليك branché معنا.